يا شباب نشي نشوف هذا المقطع حق وكالة ال CNN. Deep in the belly of the regime's Air Force Intelligence Headquarters, These are English على letters. يعني وسائل we are الإجرام. ايش hoping to بيدوروا find الجدران حق traces of السجن Austin يعني؟ Tice, an American العثور على journalist ايش؟ هم held الآن أعتقد captive in بيدوروا على Syria شخص since معين. 2012. It's one of بيدوروا على many شخص معين. secret prisons across the city. This specific branch was tasked with surveillance, arrest, and يعني killing تخيل of السجون all كلها regime مفتحة وما critics. في حد في السجون، We والمساجين don't كلهم find any خرجوا من hints of داخل Tice, السجن. but come across something كل المساجين خرجوا extraordinary. الا سجين واحد يعني جالس. يعني غريبة مش غريبة هذه الحركة؟ يعني انا اشوف ان فيها في الموضوع The guard شيء. makes us turn the camera off while he بخلي shoots the التعليقات lock off لكم the cell door. وارائكم في التعليقات، لانه احس ان We go in to get a closer look. المقطع هذا فيه شيء. It's still not clear شوف if there الآن، is شوف الآن. something under the blanket. الباب مفتوح، لاحظ ان الباب مفتوح، السجون مفتوحة، وهذا عامل نفسه انه نايم. طيب لما السجناء اللي جنبه لما خرجوا السجناء ما سمعش صوت السجناء؟ لما يخرجوا ما شافش الناس والصياح لما خرجوا؟ يعني هذا اخر سجين. يعني انا اشوف ان الموضوع فيه شيء، يعني اشوف ان الموضوع فيه حاجة. ما في ما في. يعني شوف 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 كأنها مسرحية. I'm a civilian, he says. I'm a civilian. والله كأنها مسرحية. هم بيبحثوا عن هذا الشخص، الوكالة بتبحث عن هذا الشخص. He tells the fighter he's from the city of Homs and has been in the cell for 3 months. Okay, you're okay. انت هلا حركة صار. You're okay. You're okay. You're okay. He clutches my arm tightly with both hands. Okay. نحن صرنا 5 Does anyone have any water? water? شوف كيف ماسك بيدها، شوف كيف ماسك بيد الحرمة، كيف ماسك بيد هذا شوف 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 شوف. Okay. هؤلاء جو يخرجوه، هم جو يخرجوه. Okay, you're جو okay. يهربوه. هدي هدي. You're okay. تفضل. You're okay. تفضل. You're okay. تابع. الحمد لله على سلامتك، لا تخاف، انت هلا حر. اها. مسكوني ببيتي، انا ساكن بالوعر. إيه، وجابوني. انزل. هي ثالث سجن، هي ثالث سجن بجي عليه، ثالث سجن. الله اكبر. هلا صار يسالوني على اسماء كثيره. تمام. شوف كيف ماسك بيد انت حر. الله الضوء. انت حر. شوف كيف ماسك بيدها، يعني روح روح. كأنه يعني اعصابك. يلا ضوء. الموضوع والله مش عارف انا ايش اعرف ارائكم يعني. ولا نظام ولا طيران، الحمد لله. هيا بوسها بوسها، هيا بوسها. خليكم معي. You're okay. I'm staying with you. I'm خليكم staying معي. with you. Okay. الحمد لله. سلام. خليكم معي، خليكم معي. لي 3 شهور ما بعرف شي عن اولادي، ما بعرف شي عن اهلي. هلا حيشوفوك. انت صرت حر. حيشوفوك، هلا حيشوفوك على التلفزيون. ما بعرف شي عن اولادي، والله ما بعرف شي عن اهلي. حيشوفوك. The fighter hands him something to eat, لا. barely lifted to his mouth. اجى ببالك رقم. افتحها مجاهد. Okay. حط الثاني فوق. But his body can't handle it. Okay, you're okay. His captors fled during the fall of Damascus, على مهلك. بسم الله. leaving him with no food or water. على مهلك، على That was at least 4 days ago. شوي شوي، اشرب مي. عم يرجفون. خلص اطمن، ما ضل لا عم جيش. يرجف وجهي. العملية عادها على ما هي، عملية التجميل. تمام. بتحكي جد؟ خلص بشار ولا الله يلعن ابو. سوريا حرة. ايه. لبس الثوب الاخضر. ايه. ما ضل جيش، صارت كلها بالجيش الحر الحمد لله. It's the first time he has heard those words. نحن بخدمتكم. وينكم؟ نحن عم نضحي. وينكم؟ عم نضحي. He tells us his name is Adil Ghorbal and that officers from the much feared Mukhabarat intelligence services took him from his home and began interrogating him about his phone. جابوني لهون على الشام، هون سألوني كمان نفس السؤال تبع حمص. ضربوك، قتلوك؟ شوف الهزة كيف، الهزة حق رجله ما في. As a الحين رجع عجل. paramedic arrives, the shock sets in. ما في شيء. There's nothing. Everything's okay. The Red Crescent is coming to help you, this man assures والله يا them. شباب ان انا You محتار are بهذا safe. المقطع، Don't be والله afraid ان انا anymore. محتار بهذا المقطع. Everything you are afraid يعني of احس is ان gone. في الموضوع انه انت من حماس؟ Tens of thousands.